أنا اسمي حنين، عندي 26 سنة. اتجوزت من شخص شخصيته قوية قوي. هو أكبر مني ب10 سنين. اتجوزنا جواز صالونات، لكن بعد الجواز بقى فيه حب وعشرة عمر. لكن للأسف مخلفناش أطفال، يعني زي ما يكون كده ربنا ما أردش لسبب موجود فيا. وانا طبعا عرضت عليه كتير قوي ان احنا يعني نروح لدكاترة ونشوف الموضوع ده، بس هو دايما كان بيرفض وما كانش راضي خالص، وكان دايما بيقولي لو لينا نصيب نخلف هنخلف. بس طبعا بعد 4 سنين الحياة بدأت تزيد ملل، وخصوصا ان احنا كنا دايما لوحدنا، لا في طفل ولا في اهل عايشين معاهم ولا اي حاجة، علشان احنا كنا ساكنين في شقة ايجار، وطبعا برا بيت العيلة. فاول الجواز جوزي بيروح الشغل وبيرجع بعد المغرب، وانا طول اليوم بحس بملل. بخلص اللي ورايا في الشقة بسرعة زي التنظيف والطبخ، واقعد طول اليوم لوحدي زهقانة، وشوية اتفرج على التلفزيون وشوية افتح النت لحد ما جوزي طبعا يرجع من برا. وبجد عايزة اقولكم ان انا حاسة ان حياتي بقت مملة جدا، كل حاجة فيها بقت ملل. حتى طعم العلاقة ما بيني وما بين جوزي ما بقاش ليها طعم خالص، ومع الوقت من غير إرادة ومن غير متعة غير الأول خالص. وحسيت ان احنا بقينا زي الأغراب بالظبط، علشان طبعا مفيش جديد في حياتي. طلبت من جوزي ان انا انزل ادور على شغل، وهو اتسلى بالوقت بدل ما انا قاعدة فاضية في البيت وزهقانة كده، طول اليوم قاعدة فاضية. طبعا جوزي رفض وقال لي تنزلي فين وتشتغلي ليه. طبعا انا سلمت امري لله وطنشت، ورجع الوضع كما هو. ده بالعكس بيزيد ملل اكتر واكتر. وفي يوم جارتي خبطت عليا باب الشقة، وجارتي اللي قصادي في الشقة اللي قدامي، وقالت لي استسمحك بس تيجي عندي شوية تساعديني في غسيل البطاطين، لانها كانت تقيلة قوي عليها. قلتلها حاضر شوية بس هلبس حاجة وهجيلك. وفعلا دخلت لبست لبس عباية يعني، بحيث انها تكون مريحة واخد راحتي فيها معاها في الغسيل وكده علشان اساعدها. وبدأنا ان احنا نحكي لبعض حياتنا، وبصراحة انا ارتحت لها قوي، وحسيت انها بقت صاحبتي الوحيدة اللي بقيت كل يوم معاها طول النهار، علشان هي كمان جوزها في سفر ومش بيرجع الا كل شهر يومين. يعني حسيت انها حالتها زي حالتي بالظبط، لكن الفرق ما بيني وما بينها ان هي كانت مخلفة. هي كان معاها بنت عندها 4 سنين. المهم بقيت انا وهي بنتبادل الحديث مع بعض، وهي هونت عليا كتير قوي، غيرت لي الملل اللي انا كنت فيه. وفي يوم بقى كنت قاعدة عندها وسمعت باب الأوضة بتاعتها عمال يخبط وفي صوت راجل جوه. بقولها هو في ايه الصوت ده؟ هو جوزك هنا ولا ايه؟ قالت لي لا لا. قلتلها امال مين اللي جوه بيتكلم ده؟ قالت لي ده ابني. بقولها ابنك ازاي؟ هو انتي معاكي ولاد غير البنت دي؟ قالت لي اه طبعا. اتاري طلع عندها ابن اسمه عبدالله وعنده 12 سنة. بقولها 12 سنة؟ ده انتي ما شاء الله عليكي معاكي ولد في السن ده. قالت لي اه طبعا. قلتلها بس انا عمري ما شفته عندك. قالت لي علشان هو اصلا مش بيخرج خالص،
وهو مريض ومش بيخرج من الأوضة دي. قلتلها معقولة مريض؟ ومرض ايه ده انا بقالي سنين قاعدة قصادك وعمري ما شفته خالص. قالتلي اصل عنده تخلف عقلي ومش بخليه يخرج خالص علشان ما يعملش مشاكل مع الجيران وكمان علشان ما يبهدلش الشقة. قلتلها طيب ممكن اشوفه؟ قالتلي اه طبعا، بس استني اما اجهزله كوباية شاي الاول وندخل مع بعض وتشوفيه. وفعلا بعد ما جهزت الشاي ودخلت ونادت عليه ودخلت وشفته. سبحان الله، الحلو مش بيكمل خالص. لقيته شاب وسيم جدا وجميل جدا جدا، لكن ملوش حظ في الدنيا للأسف. طبعا أنا شفته وقلتلها بس هو شكله هادي أوي وكويس أوي، ليه تقفلي عليه؟ ده شكله هادي جدا. قالتلي لأ، هو لحد كام شهر كده كان عصبي أوي وبيفضل يكسر الدنيا وبيعمل حاجات غريبة. ولما سألت الدكتور النفسي بتاعه قالي دي فترة البلوغ عنده ولازم يكون كده، فحاولي تقفلي عليه علشان ما يعملش حاجة غلط. ومن وقتها لما حسيت انه بدأ يعمل حاجات غلط بدأت أقفل عليه لحد ما يهدى شوية، لكن بيجي برضو عليه وقت وبيتجنن وبيرجع للي في دماغه. قلتلها يعني بيعمل ايه يعني؟ قالتلي لا خلاص دي أسرار بيوت بقى. قلتلها اه طيب خلاص أنا فهمت، وطبعا ضحكتلها ومشيت. لكن علاقتي بيها بقت جميلة جدا وصعب ان انا ابعد عنها علشان هي اللي خرجتني من جو الملل اللي انا كنت فيه ده. وبدأ جوزي يقولي انا شايفك مبسوطة الايام دي مع جارتك. قلتله بصراحة انا بتسلى وهي جارة حلوة وكويسة وهتسليني احسن من الملل ده. قالي خدي راحتك، هما كده كده ناس كويسين وفي حالهم من زمان. وانا كمان بقى بدأت احكي لجوزي عن اللي عندهم وعن ابنها المريض وخلاص بقينا عيلة واحدة مع بعض. وجارتي بدأت تفك الحبل لابنها شوية بشوية انه يخرج يعني من الشقة ويقعد معانا وكده. وحسيته هادي قوي وبدأ يدخل عندنا شقتي وما كانش بيتكلم خالص، كان بيقعد بس يبص في كل اتجاهات البيت كده وكأنه لسه مولود. وفي يوم جوزي كان قاعد معانا وجوزي كان بيشرب سجاير وحب ان هو يشرب سيجارة، يعني راح الشاب ده خطفها منه وبدأ يعمل زي جوزي بالظبط ومعرفناش ناخدها منه خالص. لكن جوزي قالي سيبيه براحته، هو اصلا هياخدها ومش هيعرف يشربها خالص. وفعلا لقيته خدها وبيلعب بيها، لكن حسيته ان هو بدأ يحبنا وبدأ ان هو يجي عندنا كتير وبقى يقعد في الصالة معانا، يعني بنشغل التلفزيون واسيبه قاعد يتفرج شوية واروح انا اقعد مع امه شوية كده يعني. وفي يوم كان قاعد في الصالة وسبته ورحت اقعد مع امه شوية، قعدنا وقت كتير قوي. ولما رجعت شقتي علشان اشوفه واخده يعني علشان اوديه شقتهم تاني يتغدى، دخلت الشقة بتاعتي فببص في الصالة ملقتهوش خالص. بدأت ان انا انده عليه واقوله يا عبدالله انت فين؟ لقيتني سامعة صوت غريب قوي، صوت حد بيستغيث بهدوء، والصوت ده كان خارج من أوضة نومي. قربت كده من على الباب بالراحة ولسه بفتح الباب اتفاجئت بيه ان هو نايم على الارض وباب الدولاب بتاعي وقع عليه. معرفش بصراحة هو وقع عليه ازاي، فجريت عليه ورفعت الباب من عليه وبقوله انت ايه اللي جابك هنا يا عبدالله؟ وهو اصلا مش بيتكلم، بس انا طبعا انقذته واخدته وغسلتله وشه وعدلتله هدومه واخدته على طول على شقتهم وبقول لامه على اللي حصل. فضحكت كده وقالتلي مش بقولك ساعات بتجيله حاجة نفسية كده وبيبهدل الشقة كلها.
علشان كده انا بقفل عليه. وكمان اقولك على حاجة، ده انتي ربنا بيحبك ان هو اتزنق مع باب الدولاب. لو ما كانش وقع عليه كان زمانه دلوقتي مبهدلك كل حاجة في الشقة. وطبعا بتقولي الكلام ده وهي بتضحك. قلتلها لا يا ستي عادي، ده انا خفت عليه بس مش اكتر. قالت لي انا بعد اليوم ده انا مش هخرجه تاني من الأوضة بتاعته. قلتلها لا عادي، خليه على راحته وهو متعود عليا، وانا مش زعلانة وبخليه يجي ويكركب الشقة براحته. وفعلا تاني يوم دخلت عندها وبسألها عنه، قالت لي قافلة عليه. قلتلها لا لا، خرجيه يا ستي، خليه يا ستي يخرج. وهو طبعا سمع صوتي وانا بتكلم مع امه وبدأ يخبط على الباب علشان عايز يخرج. ضحكنا جامد كده وقالت لي اهو شفتي يا ستي، الولد شكله عرفك خلاص من صوتك. قلتلها طيب هاتيه وهاتي المفتاح ده وبلاش تظلمي الواد ده معاكي وسيبيه، انا حاباه ان هو يخرج ويقعد في شقتي. ولسه بفتحله الباب وهو واقف وراه، اول ما شافني لقيته بدأ يمسك في جسمي وعايز يحضني وكأنه بقاله سنة ما شافنيش. وطبعا انا استغربت من تصرفاته وبدأت ان انا احضنه وطبطب عليه وفرحت بيه قوي. وفرحت لما حسيت ان هو اتعود عليا كده وحبني. وقعدنا زي كل يوم انا وجارتي نقعد نحكي ونتكلم وهو لازق فيا على طول وكأني انا امه الحنونة، وما بيتحركش من جنبي لحد ما جوزي رجع بدري شوية. جرى عدته ولقيته بينادي عليا وانا عند جارتي. طلعت لجوزي بسرعة واسأله ايه اللي حصل، ايه اللي رجعك بدري. قالي ابدا مفيش، حصلت مشكلة في الشغل وخلاص. وطبعا وانا بتكلم مع جوزي برا سمعت صوت عبدالله بيعمل صوت جامد جدا بعنف زي ما يكون كده عايز يخرج ورايا. وامه طبعا كانت ماسكة فيه وبتشده جامد علشان ما يخرجش ورايا، لكن هو فجأة لقيته على ظهري. ضحكت كده وقلت لجوزي شوف عبدالله ولا كأني انا امه. فضحك جوزي وقال خليه على راحته، انا هدخل شقتنا اغير بس اللبس على ما تجهزيلي الاكل، ولا اقولك انا مش جعان، تعالي وبقي اعمليلي كوباية شاي وخلاص. وطبعا انا دخلت ولقيت عبدالله دخل معايا ومش عايز يفارقني خالص. عملت كوباية الشاي ودخلت المطبخ وعبدالله لازق فيا وجوزي فضل يضحك قوي على المنظر اللي هو شايفه. قالي خلاص بقى هو نصيبك من الدنيا يا عبدالله. طبعا انا ضحكت وقلتله تصدق والله ده ولد عسل خالص وغلبان وحساس قوي وعنده مشاعر مش عندكم اصلا انتم كرجالة. وفضلنا نضحك انا وجوزي ضحك وقالي خلاص اشبهي بيه بقى لحد ما امه جت علشان تاخده. طبعا الولد زعل وفضل يصوت ويعيط بصوت عالي. جوزي قالها لا لا خليه هو هياكل معانا، سيبيه انتي بس وخلاص. امه قالت لا احنا لو عايزين يعني عايزين ناخده عشان انتوا تريحوا شوية ولا حاجة وخليكوا براحتكم. فرد جوزي عليها وقال لها لا لا خليه قاعد شوية. وفعلا فضل قاعد معانا، لكن انا مش كنت عارفة اعمل حاجة منه. كل مكان بروحه كان بيجي ورايا في الشقة. الولد كان عامل زي ظل بالظبط، لدرجة ان جوزي جاي وبيقولي تعالي معايا في الأوضة عايزك. طبعا انا ضحكت وفهمت هو عايز ايه. قلتله يعني انت ما تنساش ان احنا معانا عبدالله، انت شايف هو عامل فيا ايه. قالي عادي سيبك منه وهو يعني فاهم حاجة وهو فاهم احنا بنعمل ايه.
قلتله مش على كده، المشكلة ان انا لو دخلت هيدخل ورايا، ما انت شايف بنفسك اهو. قالي شايف، بس يلا تعالي كده جربي كده بالراحة تتسحبي وادخلي. واستنيت وقلت لجوزي ماشي اصبر شوية، طب جرب كده. وفعلا جربت وفشلت في التجربة الأولى، لقيته ورايا بكل ثقة ومعايا على طول ومش هيسيبني. قلت لجوزي بقولك ايه مش هينفع، وبعدين انا اتكسف ان انا انادي امه تيجي تاخده، هتفهم على طول ان في حاجة، وانا طبعا خجولة بلاش احراج. قالي ليه لا، ولا تنادي امه ولا حاجة يا بنتي، ده في عالم تاني خالص. وطبعا انا مكسوفة وقرفانة في نفس الوقت، وبضحك كمان من عبدالله واللي بيعمله فيا، وبقوله انت اكيد اتجننت، بقولك مكسوفة مكسوفة من اللي احنا بنعمله. المهم جوزي مصر على طلب حقه، بس انا طبعا خجولة من عبدالله اللي لازقلي في كل مكان، ده كل ما امشي يمشي ورايا. راح جوزي قايلي بقولك ايه كبري دماغك منه خالص، هو فاهم حاجة؟ هو فاهم احنا بنعمل ايه اصلا؟ قلتله طبعا هو مريض نفسي لكن هو شاب ومش صغير، اكيد هيحس وهيفهم. قالي حتى لو فهم هو بيتكلم اصلا علشان تختفي منه. قمت طبعا غيرت هدومي وانا مكسوفة قوي ولسه بطلع لبسي للنوم، قلتله لا، الولد بيبص لينا بشكله وشكله فاهم جدا. قالي سيبك منه وطنشيه. ويادوب وصلت للسرير ولقيت عبدالله سبقني جنب جوزي، وقلتله اهو اتفرج بقى انت جوزي. قالي طب بصي خلاص، تعالي الناحية التانية جنبي. ولسه طبعا رايحة الناحية التانية وعبدالله نزل فيه ضرب في ضرب، فاكر ان هو بيضربني، وانا كنت ساعتها بضحك قوي وطلعت اجري من جنبهم من كتر الضحك. ولقيت جوزي طالع ورايا وراح ضربه، ولقيت وشه احمر خالص وقال لي عليا الطلاق ما انا نايم خالص. وقلتله احسن انا هجيبلك عبدالله كل مرة هنا وازعل انت بقى. قالي يلا غوري انتي وعبدالله بتاعك ده اللي معرفش اصلا طالع لنا منين، كل ده بيحصل وعبدالله معايا مش عايز يسيبني. وشوية وام عبدالله جت علشان تناديه، فدخلت عندي وقالت لي يلا علشان عبدالله هينام. طبعا هو رفض، قلتلها خلاص استني انا هاجي عندك الشقة علشان هو يرضى يجي معايا. وفعلا دخلت الشقة عند جارتي وقعدت لحد ما هو نام، وهربت منه بالعافية ورجعت لشقتي. لقيت جوزي شكله نزل على القهوة. قعدت شوية افكر كده واقول لنفسي معقول عبدالله ده مريض؟ قال لو كان عاقل مثلا وما كانش فيه راجل في جماله وسمته وحنيته. ورجع جوزي وحسيته زعلان مني، وقلتله ايه ده، انت زعلان مني وزعلان من وجوده؟ لو انت هتزعل من وجوده تاني خلاص بلاش منه. قالي لا، هو انا كل يوم هقعد من الشغل؟ ده مجرد يوم بس، واليوم ده مش هعرف اخد راحتي فيه. ولا اقولك خلاص هو مش مضايقني بحاجة، خلاص يا ستي حصل خير. المهم عدى اسبوعين، وفي يومين ورا بعض كنت بحلم ان انا شايلة طفل وبرضعه، واصحى تاني يوم الحلم ده يتكرر، لحد ما قلت ايه اما احكي الحلم ده لجوزي. وبعدين خفت جوزي يزعل عشان هو قالي بلاش نتكلم في موضوع الخلفة ده تاني وكله بتاع ربنا. لكن طبعا الحلم ده بدأ يراودني كتير قوي، فحكيت لجوزي فقالي لا طبعا ده عقلك الباطن بس هو اللي بيعمل كده، بس علشان انت دايما بتفكري في الخلفة. قلتله لا، انا اصلا نسيت الموضوع ده من زمان، لكن معرفش بقالي كتير قوي بشوف نفس الحلم ده.
بشوفك وانت واقف جنبي وبتديني طفل وبتقولي خدي رضعيه، وانا باخده منك وارضعه وكأني انا فعلا امه. قالي طنشي طنشي، ده مجرد تفكير بس. لكن طبعا بعد شوية ايام التفكير ما بقاش يجيلي تاني، والحلم ما بقاش يراودني. وطول المدة دي وانا كالعادة كل يوم بصحى بفطر جوزي وارتب الشقة وادخل عند جارتي اشوف عبدالله، وبدأت اهتم بيه قوي وبلبسه وبحميه كأنه ابني بالظبط. وبقيت انا بالنسبة له اكتر من امه، حتى امه حسيتها ان هي نسيته ومبقتش تهتم بيه، خصوصا طول ما انا موجودة. وبدأ يخرج ويدخل شقتي كالعادة ويقعد يتفرج على التلفزيون. وبعد فترة بدأ الحلم ده يظهر لي تاني، نفس الحلم. هنا بقى بدأت أقلق وقلت لجوزي لأ، الحلم ده بيتكرر عندي على طول، الحلم ده ورا حاجة، أنا هتجنن. ايه رأيك نروح نكشف تاني، يمكن في حاجة اتغيرت؟ قالي بصي، بما ان انتي مصممة انا هقولك بقى على سر واريحك وارتاح واريح لك ضميرك. قلتله قولي في ايه؟ قالي يا ستي انتي سليمة 100%، والتحاليل كلها سليمة اللي انتي عاملاها من 7 سنين، وانا اللي معيوب، بس حبيت اخبي عنك علشان بحبك ومش عايزك تتحطمي نفسيا. قلتله علشان كده كل ما اقولك تتجوز تقولي لا، يعني انت عارف ان انت عقيم؟ قالي اه طبعا، لكن دلوقتي ليكي حرية الاختيار في حياتك. ولسه بيقولي لو حابة ان انت تبعدي عني. قلتله لا لا، انا مستحيل اعيش من غيرك وانت عارف كده كويس، لكن بس كنت عرفني. وانت طبعا عندي بالدنيا كلها. وفجأة لقيت عبدالله نازل خبط على باب الشقة علشان افتحله، ففتحتله ودخل. هو قعد مكان ما بيقعد، واحنا لسه بنتناقش انا وجوزي في موضوعنا. وبقول لجوزي طيب ايه المشكلة، ممكن نروح عند دكتور تاني وتالت ورابع، مفيش حاجة مستحيلة، ايه اللي هيحصل يعني؟ قالي من غير ما تقولي انا من زمان وانا متابع، لكن اخر مرة الدكتور قالي خلاص مفيش امل ومفيش امل في الخلفة. قلتله عادي ولا يهمك، المهم وجودك انت بالدنيا كلها. قالي بس انتي نفسك في طفل، وبيبص على عبدالله كده. قلتله والله كله بأمر ربنا، وبحمد ربنا على كل حاجة. قالي طيب انا عندي حل، وحل حلو قوي كمان. وشايفاه وهو عمال يبص لعبدالله، وطبعا بدأت اقلق من نظراته للولد. بقوله هو ايه الحل ده بقى ان شاء الله؟ قالي الحل موجود معانا وسهل جدا. قلتله وضح كلامك وضح، انا مش فاهمة انت مالك بتتكلم بالالغاز كده؟ قالي بصي، انا هقولك على اللي في دماغي، وطبعا لو انتي حابة تحملي وتبقي ام الفرصة دي مش هتتعوض. ولقيته بيبص لعبدالله مرة تانية. قلتله لا انت بقى تقصد ايه، وضح كلامك احسن. قالي سهل الحكاية ومفهومة اهو، عبدالله متخلف عقلي مش هيفهم ولا يعرف اي حاجة. وطبعا انا ساعتها فهمت اللي هو بيفكر فيه. قلتله لا، انت لو بتفكر كده تبقى اتجننت خالص. قلتله يا عم انت بتتابع مع العلاج والدكاترة، ولو في نصيب يبقى خير، ولو مفيش نصيب يبقى ده امر ربنا. فلقيته اتعصب عليا كده وقال لي يو بقى، انا قلتلك ان انا متابع من زمان مع دكاترة ومفيش اي امل خالص. قلتله خلاص مش لازم، انا مش عايزة عيال، انا عايزاك انت كفاية عليا. قالي لا، دي فرصة وكأننا اتبنينا يتيم من ملجأ
على الأقل ده هيكون في منك ومش هيكون زي اليتيم. قلتله لا، ده حوار كبير قوي وانا بصراحة بخاف اعصى ربنا. قالي هو فين ان انتي هتعصي ربنا وتغضبي ده؟ قلتله ايوه هعصيه، ده هيبقى زينة، عايز ايه اكتر من كده؟ قالي انتي مالك، انا موافق على كده. قلتله لا لا. وطبعا رحت شديت عبدالله من ايده وسحبته ووديته على شقتهم، ورجعت لقيت جوزي قرفان ومتعصب قوي، وقضى اليوم كله وهو متعصب عليا، وبدأ كل يوم يزن على دماغي في الموضوع ده. قالي كل الحكاية دي هتكون سر، وده ولد وفرصة ومش هتتعوض تاني، وتحملي بعيل واكتبيه باسمي وهو هيكون من لحمك وانا موافق على كده. وطبعا لما لقيته مصمم على الكلام ده كله قلتله طيب ماشي، بس مش كل حاجة تاخد فيها قرار متسرع، الموضوع ده محتاج تفكير عميق قوي، علشان بجد الغلطة دي هتكون نهايتنا، وده مريض نفسي مش سهل يعني. لقيته بيقولي ودي احلى حاجة، علشان هو مريض نفسي، يعني لا هيفهم حاجة ولا هيعرف حاجة. قلتله طيب والناس هتقول ايه؟ قالي احنا مالنا ومال الناس، ده امر ربنا، يعني محدش هيحس بحاجة، هيقولوا ربنا رضاها بعد كام سنة وخلاص. قلتله خلاص خلينا ناخد فرصة نفكر، وبعد كام يوم هنبقى نقرر، هبقى افكر وارد عليك. وطبعا بعد كام يوم فضلت افكر كتير قوي، محتارة قوي في الموضوع ده وخايفة قوي علشان حرام ومش هيكمل، لكن طبعا ضغط جوزي عليا خلاني ان انا امهدله، وبدأت اتفاعل معاه بالايجابية. لقيت جوزي بيقولي هو الولد معاكي كل يوم اهو، فكري بقى براحتك وشوفي هتعملي ايه. قلتله بصراحة انا خايفة. قالي خايفة من ايه؟ ما خلاص ما قلنا مفيش خوف. قلتله لا انا خايفة من الموقف نفسه، هعمله ازاي ده؟ قالي بصي انا هاخد اجازة بكرة من الشغل وهساعدك انتي وعبدالله. قلتله ما هو ده محتاج دماغ كمان مع عبدالله. قالي بصي سيبي كل حاجة عليا، سيبيها عليا بس وان شاء الله هظبطلك كل حاجة. وعدى اسبوع ورا اسبوع ولقيت ام عبدالله فيهم بتقولي بصي انا جوزي عنده سفرية، وسفرية الشغل دي هتكون في شرم الشيخ، وبيقولي ان هو هياخدني معاه انا والبنت بالمرة علشان نغير جو، يعني كده لحد ما مدة الشغل تخلص، ممكن مثلا اسبوعين كده يعني. بس انا بصراحة قلتلك علشان اشوف ردك. وطبعا هي كانت عايزة ان هي تسيب عندنا عبدالله معانا يعني عبال ما ترجع من سفرية شرم الشيخ، وطبعا هي عارفة ان انا بحب ابنها وممكن اراعيه وبهتم بيه، فطلبت مني ان هي تسيب ابنها عندي، وسابتلي مفتاح الشقة كمان علشان اهتم بيه الفترة دي. وقالتلي لو ما فيهاش حاجة تضايقك طبعا. قلتلها يا ستي لو على عبدالله عادي، شوفي انتي هتروحي امتى وانا موجودة. قالتلي خلاص احتمال بكرة ان شاء الله نمشي بالليل. قلتلها خلاص مفيش اي مشكلة. وطبعا لما رجع جوزي حكيتله على اللي حصل، لقيته فرح جدا وقالي بس هي دي الفرصة بقى. قلتله فرصة ايه؟ قالي ما انا قلتلك انه فقد الاحساس، وقالي ملكيش دعوة انتي باي حاجة، هما بس هيسافروا وسيبي الباقي عليا. وفعلا سافروا وسابوا عبدالله معانا. وتاني يوم لقيت جوزي بيقولي انا عملت اجازة اسبوع علشان اخلص معاكم ونخلص الموضوع ده. بقوله انت لسه مصمم برضو على الموضوع ده رغم اللي انا حكيتهولك؟ قالي بصي ملكيش دعوة، انت بس اعملي اللي انا هقولك عليه وتعالي. ودخلت عملت كوباية شاي وحطيت الشاي قدامهم،
ولقيت جوزي بيطلع برشامة من جيبه وبيكسرها وبيديها لعبدالله. بقوله هو انت بتعمل ايه وايه البرشامة دي؟ قالي اسكتي، دي اللي هتشتغل معاه دلوقتي، وبعد نص ساعة بالظبط قومي انتي بقى وجهزي نفسك. قلتله اجهز نفسي يعني ايه؟ وانت جايب عريس جديد ولا ايه؟ ففضل يضحك. المهم جوزي قسم البرشامة دي وخد هو نص وادى لعبدالله النص التاني. وطبعا جوزي بدأ يتفاعل معاه ومع المنشط اللي هو اخده، وطبعا عملنا علاقة مع بعض. وبعد شوية قال يلا بقى عبدالله كده اكيد جاهز، تعالي نحاول معاه ودي فرصتنا يا بنتي علشان على الاقل تخلي فيه عيل من لحمك. ان انا طبعا بدأت اتكسف خالص وبقوله ممكن تجيبلي منوم، انا بصراحة مرعوبة ومكسوفة اوي. قالي لا انتي لازم تجمدي قلبك ودي فرصتنا. وطبعا جوزي خرج يجيب عبدالله من الصالة. انا شفت منظر عبدالله بعد المنشط ده وحصلي ذهول. ده انا طول الفترة اللي فاتت كنت بحاول معاه في غياب جوزي ومحصلش اي احساس من الحاجات دي، ودلوقتي في وجود جوزي يعمل كده. قلت لجوزي لا انا مكسوفة منك بلاش الله يخليك. قالي خلاص انا هخرج شوية وبعدين ده اخره دقيقة وخلاص وناخد اللي احنا بنحلم بيه منه. قلتله طيب اخرج، وفعلا خرج. وبدأت ان انا اجمد قلبي شوية في الموضوع ده، وطبعا حصلت بينا علاقة رغم ان الولد مريض نفسي وما يعرفش اي حاجة في العلاقة، لكن كل حاجة كانت بإرادتي انا. والغريب انه فضل اكتر من ساعة لدرجة ان جوزي اتعصب وقالي ايه ده، معقول كل ده؟ مش عارفة بقى اللي انا عملته وخلاص. بس تقريبا المنشط اللي انت حطيتهوله هو السبب في التأخير ده. جوزي قالي لا كملي كملي بس هيحصل دلوقتي. وبعد شوية كان خلاص حصل اللي حصل، وقلت لجوزي خلاص حصل، اياك بقى ترتاح انت بقى شوية ولما نشوف ايه اللي هيحصل، كلامك صح ولا لا. وطبعا اخدنا تقريبا اسبوع كامل بالشكل ده لدرجة ان انا بدأت اتخنق من الموضوع ده. وبدأ جوزي يرجع لشغله وام عبدالله رجعت من السفر. والمشكلة الكبيرة بقى ان انا بدأت اتكسف من افعال عبدالله، بدأ يتعود عليا قوي وعلى النوم في شقتي بدرجة غريبة، ان هو يخلي امه تقعد معايا ويشدني من هدومي، عايز يقلعني هدومي بالعافية وامه تضربه. وانا بصراحة بدأت اقولها سيبيه سيبيه ملكيش دعوة بيه. تقولي لا ده لازم يتحبس، مش عايزة اشوفه هو بيعمل ايه. قلتلها معلش سيبيه، ده برضه مش في وعيه ومريض. لكن عبدالله زاد في افعاله لدرجة ان انا كنت بفضل قاعدة في شقتي علشان ما يعملش حاجة قدام امه ولا حد يحس بأي حاجة. ولما كان بيحاول ان هو يعمل حاجات غريبة كنت بساعده في كده طبعا علشان نعمل علاقة مع بعض واوصل للي انا عايزاه، لحد ما بدأت احس بالحمل. وهنا قلت لجوزي الحقني الحقني، ده انا عملت اختبار حمل وطلع ايجابي، هنعمل ايه بقى؟ قالي ولا حاجة، ما احنا اتفقنا من الاول انتي كمان شهرين اعرفي اهلك ان ربنا رزقك وحملتي فعلا. وبدأ الحمل يظهر عليا اكتر واكتر وبدأ الكل يعرف ويبارك، لكن انا بقيت في ورطة. عبدالله بقى مدمن على الحاجات دي او على اللي بيعمله معايا. وطبعا جوزي بدأ يغير منه قوي وبدأ يغير من الموضوع ده، بس انا كنت بخبي عليه وبقوله لا ده ما بيعملش اي حاجة. وطبعا هو اتعود كل يوم بالنهار على ده. وطبعا جوزي كان بيبقى في الشغل، بس في يوم كده جه النهار وعبدالله بدأ يقرب مني كالعادة. والغريب ان انا لقيت نفسي مستجيبة وبقوله طيب
تعالى جوه على أساس إن أنا يعني أوصله للي هو عايزه زي العادة. وفجأة في يوم لقيت عبدالله قفل باب الشقة من جوه وراح رجعلي وانا مصدومة من كل ده، واول مرة يعني يعرف ان في باب شقة وقفل. ازاي كل ده؟ وبدأ ان هو يتعامل معايا وكأنه راجل مش ناقصه اي حاجة. كل ده وانا في حالتي ومش مستوعبة اللي بيحصل. وطبعا اليوم ده خلص ودخل الحمام وغسل نفسه بنفسه، وانا كل ده ومستغربة اكتر. ورجعت قلت مثلا يمكن اتعود لما بيشوفني مثلا وانا بقفل باب الشقة او بغسله هدومه او حاجة زي كده، فحب مثلا ان هو يعمل زي. لكن حسيت بنفس